خوتي المغاربة، غنشرح لكم واحد القضية، حيت شحال من واحد دابا تيقول لك لا انت دخلتي الضمان الاجتماعي مع الدعم المباشر. هما راه مفرقين كل وحده وشنو، ولكن راه داخلين في بعضياتهم بطريقة او باخرى. علاش انت جاك داك ال message مكتوب فيه تم قطع الدعم المباشر حتى تسوي الوضعية ديالك في الضمان الاجتماعي؟ على كل واحد شنو جا ال message ديالو. كاين اللي ما قالوا ليه والو. هذوك اللي قالوا الضمان الاجتماعي راه قلنا لكم خصهم يمشيو للضمان الاجتماعي يحطوا المستحقات، وملي غيمشيو يحطوا المستحقات تيشوفوا المؤشر شنو هو شحال عندك. راه داك المؤشر راه هو اللي باش كتخلص انت، واش 100 درهم، 120، 200، 300، 400 حتى 1300 درهم. اللي عنده المؤشر 11 فاصلة، اليوم اللي داك المؤشر ديال 9.3 قل ولا فوق، راه هكا باش كتخلص. الضمان الاجتماعي عنده ذمه ماليه مستقلة. هو الضمان الاجتماعي تاسس في 1969 ياك. اما الدعم الاجتماعي المباشر راه حتى 2023 في شهر 12، هذا العام اللي فات حتى شهر 12، راه كلشي فاهم هذا ال plan هذا. نشرحوا دابا الضمان الاجتماعي. الضمان الاجتماعي في العالم كامل كاين، هي مؤسسة عموميه، راه الدور ديالها هو المجتمع، وانت كقاطع في ذاك المجتمع. علاش هي فيها الادارة والشغيل والاجير ياك. انت ملي كتكون اجير عند شي واحد انت ما كتخلصش الضمان الاجتماعي، كيخلصوا عليك هو واحد، هو كيعطيك salaire، هو كيخلص عليك. هي باش كيعطيك انت ديك جوج دراري ثلاثة كيخلصوك عليهم ياك. وحاجه اخرى ملي كتمرض ولا شي حاجة وكدير شهادة طبية هما كيعوضوك، حيت الاجير ما كيخلصكش. مثلا خدام عند شي هذا غبتي واحد 5 ايام، هذيك 5 ايام ما كيخلصكش فيها هو، ما كتخلصش فيها، ولكن ال CNSS ملي كديكلاري شهادة طبية وكذا وكذا كيعوضوك ياك. بحال ايامات كورونا، ايامات كورونا فاش جات عوضوا الناس اللي مخلصين مدين الواجبات ديالهم في ال CNSS ياك. عندك هو ال CNSS الفائدة ديالها شنو هي؟ التمريض، الدراري، التمدروس، المراة الا كانت حامله كتعوض، راه حتى الوفاة كتعوض فيها، وبعض المرات حتى مور الوفاة باش تكونوا فاهمين. ولكن خص داكشي المستحقات كاملة تكون. سن التقاعد دابا رفعوا سن التقاعد 65 مثلا. دابا انت عندك هري ولا عندك طاكسي ولا عندك شي حاجة، ما عندكش شي واحد كيخلصك، كتمشي تخدم على راسك وكتجيب فلوس، انت اللي كتخلص الضمان على حسب دابا المؤشر عندك شحال غتبدا تخلص. راه ماشي بحال بحال. الطبيب حتى هو راه تيخدم خاص، ما كيتخلصش من عند الدولة، اللي الخاص ماشي الطبيب ديال السبيطارات العمومية، هذاك تيتخلص بوحدو، عنده clinique، عنده كذا على حسب ال cabinet ديالو. هذاك تيكون عنده مؤشر طالع على حسب المدخول ديالو، على حسب هذا، راه الذمة المالية وداك الشيء اقرار كيديرو. هذاك اللي انت كتخلص ملي كتخرج، ملي كيوصل سن التقاعد 65 كيبدا يعطوك salaire في الشهر هما. علاش؟ حيت كنتي كتخلص. هذاك تيتسمى تامين، هو هذا بحال كتامن على طوموبيلتك نهار كطرا شي accident وكذا، تيقول لك اجي مخلص انت التامين ديال هذا العام كذا، العام كذا، ولا 3 شهور 3 شهور ولا كذا، عندك وراك عندك كلشي. كيجي l'expert كيدير خدمته، تيصلحوا لك الطوموبيل، تيعوضوك عليها ولا كذا على حساب شنو كاين. ولكن الا مشيتي تاع عندك شي 3 شهور ولا شهر ما خلصتيش، تيقول لك انت راك اقتطعتي. هذا هو ال plan، هذا الضمان الاجتماعي ياك. وهو راه في المصلحة ديال بنادم، باش راه العالم كامل فيه، فهمتي؟ راه نمشيو للدعم المباشر. الدعم المباشر يلاه دا في شهر 12، هذاك قرار من عند الملك، هو اللي عطى داك هذا باش يديروا الدعم المباشر. حتى هو عنده ذمه ماليه خاصة به، ماشي بحال الاخر، ما داخلش معاه هو في هذا، هو داخلين في حاجة اخرى راه حنا قلناها. الدعم المباشر عطاه الملك الاسر اللي هشه وما عندهاش، يعني عندها فهمتي، عندها دراري، عندها كذا ولا هذا، ولا خدام شي خدمة اللي ما يستطيعش انه فهمتي، ما على حساب كاين بزاف د الخدامين اللي ما يستطيعش، يعني مؤشر هابط فهمتي. هذاك هو الدعم المباشر، هذاك بوحدو عاوتاني، ولكن راه داخل مع الضمان الاجتماعي. علاش؟ حيت كاينين شي وحدين عندهم الضمان الاجتماعي ياك. علاش دابا قطعوا لهم؟ حيت l'ordinateur الناس اللي خدامين على داكشي عاد كيدير البحث ديالو، ملي كيدير البحث ديالو كيلقى بان انت عندك ضمان اجتماعي، ما خلصتيش واحد 6 شهور ولا عام ولا كذا، انقطعتي على واحد الخدمة، كنتي خدام فشي بلاصة وانقطعتي عليها، وليتي داير مثلا التجارة ديالك بوحدك، دير فراشه كتبيع وتشري، كتليفري الناس، كتجيب شي بياسات من هنا وتبيعهم على حساب ياك. انت قطعتي هذاك الضمان الاجتماعي ما بقيتيش كتعطي، هما حيدوا، قال لك حتى تجي وتخلص داكشي اللي عليك وشوفوا المؤشر ديالك كي داير، ديك الساعة غتبدا تشوف شحال غتبدا تخلص عاوتاني. هذاك المؤشر راه هو اللي كتبدا تخلص به انت كذا وكذا وكذا. هذا هو المفهوم. حيت شحال من فيديو درناه بنادم تيقول لك لا انت ما فهمتيش ال plan. شوف، هذه بوحده وهذه بوحده، وديك بيت المقاصه هذاك بوحدو، هذاك من زمان هو كاين، هذاك ما عنده لا علاقة لا بالضمان لا بالدعم. بيت المقاصه بوحدو، هذاك تيتخلص من اموال اخرى، هذاك من الضرائب، من زيد وزيد، بشحال من حاجة كيتخلص منه داكشي. علاش؟ راه حيت هذيك دابا اللي نايض على صداع البوطه اللي غيزيدو فيها، راه الدعم اللي كان كيتخلص لا انت كتخلص 40 درهم، الدولة كتخلص 130 درهم، يعني بما يعادل 170 درهم. هذيك البوطه اللي انت كتاخذ ب 40، عاد اللي فيها 12 كيلو، عاد تزيد ديال 6 كيلو، عاد تزيد ديال الصغير. هذا هو المفهوم. اما المقاصه راه ما عندها داخل بالضمان لا بكذا. حنا قلنا داك النهار المقاصه غير على البوطه، حنا قلنا زعما بغاو يرفعوا عليها الدعم على ود هذا ماشي الدعم المباشر، بنادم مخلطها، راه ماشي الدعم المباشر ديال 500 درهم لحد الادنى اللي كيعطيو الاسر. باش بنادم يكون فاهم ها الفرق ما بين الضمان الاجتماعي والدعم المباشر بوحدو. هو مرتبط بهذا. علاش؟ على الناس الغير اجراء اللي ما كيتخلصوش عند ال salaire كما قلنا، وخصو يمشي يخلص الضمان الاجتماعي حتى هو غيستافد على التطبيب، على شحال من حاجة، على الدراري، على المرض، الوفاة، سن التقاعد، راه بزاف ديال الحوايج. فهمتي؟ هذا هو ال plan. الدعم المباشر بوحدو هذاك دارو الملك ياك، عطا باش غادي يديرو بحال اللي كان ديك اللعيبة ديال الدعم ديال 10 المليون ديال الشباب، هذيك من عند الملك 10 المليون ديال الشباب، ماشي ديك فرصة وداكشي، لا، هذا كان عطاه، كان في 2015 خرج قرار من عند الملك غيعطيو للشباب على حساب تتجيب انت ال devis ديالك شنو فيه، شنو المشروع اللي غادي دير، هذا داكشي اللي غتاخذ، كيدرسوه كيعطيوك 10 المليون. هذيك ال10 ما كتردهاش، هذيك عطاها لك الملك كتاخذها، واخا هما داروا فيها الظلم، حنا دابا تنشرحوها ال plan كي داير. هذيك عطاها لك كتاخذها، كتمشي انت كدير بها المشروع ديالك. ملي كينجح لك المشروع ديالك وكتعرف تجيب وريقات بانك باغي دير مثلا هذا ولا خصك matériel اخر، ديك كيزيدوك على حساب المشروع ديالك واش ناجح ولا لا، حيت انت غتفيدهم. راه ملي غينجح لك المشروع راه المؤشر ديالك غيطلع وغتعطي انت للصندوق. راه باش يفهم، راه داك اللي كيخلص 120 درهم في الشهر وعنده جوج دراري وكيستافد عليهم 200 درهم 200 درهم وعاد الطبيب وكذا، راه واحد اخر راه كيخلص 1000 وشي حاجة وكيستافد غير ديك 200 200. فهمتي؟ علاش مؤشر طالع عنده، راه باش تكونوا فاهمين. ولكن راه غادي يستافد عاوتاني من بعد وكيستافد حوايج اخرى. هذا هو ال plan بكل بساطة، يعني بنادم ما يبقاش يكثر بزاف. السلام عليكم.